بهدة، عنتر والزير وبهجم على القلعة بهدة، لولا صفوا الطوابير دنيا بوقف وبصدها. بس علي صعب كتير، صعب كتير كتير، بس علي صعب كتير سهام عيوني. عبلة، ماذا تفعلين؟ أما زلت تلعبين هذه اللعبة الهبلة؟ هذه اللعبة السخيفة كاندي كراش؟ عندما أنهي هذه اللعبة سوف ألعب تكساس هولدن، أفضل من أن أنظر إلى وجهك القبيح أيها الأمير اللاصقة. ها! عبلة، لم تقولي لي لماذا أنت مغرمة بهذا العبد المسمى عنتر المزنطر، ولم تقبلي بي أنا الأمير ابن العائلة المرموقة؟ صحيح أيها الأمير أنك ابن عائلة مرموقة، فأمك مرموقة وأختك مرموقة، أنت ابن مرموقة وأخو مرموقة، وأنا لا أحب المراميق. لا يا بنت المرموقة. عبلة. نعم. ألا تعلمين بأن عنتر ابن جارية، ابن حرام، وأباه لم يعترف به، لأنه عندما كانوا يقومون بالعمل الشنيع entre parenthèses السكشمش، كان شو اسمه مفخوت. هذا كذب وافتراء. إن عنتر يخضع لفحص DNA وسوف يثبت نسبه، إنه ابن شداد. ولكن لم تقولي لي لماذا تحبين عنترة وترفضينني أنا الأمير من قبيلة خريان بن خريان، بن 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 رخيان، رخيان بن رخيان. أحب عنترة لأنه شداد بن شداد، أما أنت فرخيان بن رخيان، أبوك رخيان، أخوك رخيان، عمك رخيان، كل من في عائلتك رخيان. ثانيا، أحب عنترة لأنه شاعر وشجاع ومقدام ورجل. كفى كفى، أنت تتكلمين عن عنتر يما عن ايرون مان. على كل حال لن أسمح بأن يأخذك عنترة مني، حتى لو اضطررت أن أقطش له إياه. ماذا؟ لراسه، أقطش له إياه لراسه. يا للهول، المهم هو الرأس، ما نفع الشيء من دون رأسه. أرجوك لا، أرجوك لا. هل أنت مغرمة هالقد براسه؟ أجل. هل تعلم أنك كثير الكلام أكثر من ناصر وعقاب ووئام؟ إنه عنتر فارس خشان، أقصد فارس الفرسان. إنه حارق قلوب العذارى. العذارى؟ إيه، وشو قصدك أنت بالموضوع؟ أصمت. صمتنا. شو بعد ما تجوزنا وهيك بتقلي اصمت؟ هل تعلم؟ لو كان لدي سنتات في الايباد لكنت للتو اتصلت بعنترة ليأتي ويصمتك بدنا. ما معك unité؟ لا، لماذا لا تدخلي بخدمة ال 14 دولار بيطلع لك 300 message ببلاش؟ إني أنكت. لأن خطي ثابت، هكذا أوفر. حسنا، سوف أنده للأرشمندريت جوني لكي يزوجنا. إن فكرت يوما أن أتزوج فلن أتزوج إلا زواجا مدنيا. هلا بدك تدقينا مشوار من هون على قبرص أنت الثانية؟ وعشو على الناقة؟ رايحين من هون لقبرص ناقة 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 ناقة، هون أوفر. وأنا مهري. توقفي أنت ومهرك. لن أدع عنترة يتزوجك، سوف أبعثه إلى جهنم. أبعثه، أبعثه، هي ذاتها، سوف أبعثه إلى جهنم. الآن تكلمي عن مهرك أيتها الفتاة. إن مهري 1000 ناقة، هل تستطيع عليه؟ 1000 ناقة؟ العمل إيه؟ ساندريلا كان مهرها سرمية وفردة وحدة. عشو شايفة حالك هالقد؟ عشو شايفة حالك هالقد؟ هل تعلم؟ نعم. أقنعني. نعم، بماذا؟ ربما قبلت الزواج بك. ما هو الحب برأيك أيها الأمير؟ الحب هو قلب كبير. نعم. عطاء كثير، إحساس رفيع، عالسكين يا بطيخ، قرب على الطيب قرب. قرب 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 قرب. كعك طازة بوفرنك، قرب على الكعك قرب، قرب قرب قرب. عبلة حبيبتي. عنترة. ماذا فعل بك هذا المنحوس، هذا الأصلع، هذا الكلب، هذا الواوي، يا هذا يا الكلب المسعور أنت. لعنة الله عليك، ماذا فعل بك؟ انطري شوي، رح فوت أعمل لك واحد فنجان قهوة تروقي بالك، وانطريني شوي حتى أتصرف مع هذا الحقير أبو دينين. لم يتجرأ أن يفعل شيئا، ولكن أنت يا عنترة لماذا تأخرت هكذا؟ عجقة سير كثيفة في جل الديب، العالم فوق لورا لورا. ما شالوا هيدا الجسر، بده يجيبوا لنا نفق، نفقوا كلهم بعد ما عملوا لنا النفق الحمد لله. وفوق الدكة اجينا حنا الغريب والاستاذ نعمي محفوظ النازين عم يطلبوا بالسلسلة وعجقوا عالم، والمياومين عم يحرقوا دواليب. لقد اضطررت ان اتاخر كثيرا سيدتي العزيزة. عبلة. نعم. هذا هو شو بك؟ شو عم بتعمل؟ ماشي. إيه. هذا. ايه هذا، ايه هذا، خلص هذا فهمنا هذا. هذا هو. هذا هو، هذا هو، هذا هو، نعم. هذا هو. تصدق؟ هذا أنت أيها الكلب المعصور. مسعور. عنتر مسعور. أجل. هذا عم تصلح لي. أجل. أنت أيها الكلب المسعور. نعم. عنتر بني شداد؟ هل تصدق؟ لا. لا تصدق. بارزني إذا كنت رجال. إنه رجل ونصف. خبري. انظر إلي. خبري خبري. إنه لرجل ونصف. نعم خبري. شعره طويل. نعم. باعه طويل. خبري خبري. باله طويل. نعم. ولديه أشياء طويلة أخرى. نعم. لا مجال لذكرها الآن. نعم نعم، اهربي اهرب، أريد أن أفعل شيئا. ماذا؟ ماذا تريد أن تفعل؟ أريد أن ألعب لها بمشاعرها. الآن؟ الآن الآن أجل، اهربي اهربي هيا. ولكن الجند في الخارج، إلى أين أهرب؟ لقد بعثت عشيرتي إلى مكان آمن، وسأبعثك أنت أيضا. كيف ستبعثها من هذا المكان وجندي يرابص في الخارج لكي يقتلك؟ هيا بارزني بارزني أيها الكلب المسعور، أيها الأصلع. قد الساعة؟ معك 5 دقايق. يلا يا إلى يا لا. أنا عنتر يا حبيبي، أنا عنتر. تعال تعال أنا عنتر، تعال أنا عنتر. أمهلك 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 أمهلك. لا لحظة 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 لحظة، لا تقتلوني، لحظة لحظة. عم عبرن هيدا. ألو ألو، مين؟ ألو نعم. لا خي مش طالبين شاورما. أنا لا طالب، خي أنا نص الناس نحن يا شاورما. أنا طالب، لا أنا طالب، أنا طالب. لا لا خلص خلص. بعدين بعدين خي بعدين شاورما. يلا طول طول. يا انتظر لحظة، انتظر. تليفون ثاني. انتظر. ايه لا بعدك عم تحارب بالسيف يا جحش. لقد قتلتني يا خسيس. أجل. خسئت أيها الكلب المسعور، تفو عليك، إني سوف أموت الآن. لك موت وحل عنا. يا للهول. عنترة. نعم. عنترة، هل أنت بخير؟ أني بخير حبيبتي. أتتزوجين بي؟ لا أعلم، دعني أفكر قليلا. خذي وقتك. سوف أسألك سؤالا لم يتسنى لي أن أسألك إياه قبلا. اسألي. أنت ماذا تشتغل في الحياة؟ أنا أستاذ مدرسي وأنتظر يقروا هذه السلسلة إن شاء الله بإذن الله. يا للهول. نعم. يا للهول. نعم. خسئت يا عنترة. ماذا؟ هل تريدني أن أتزوج من أستاذ مدرسة وأن أنتظر معك سلسلة الرتب والرواتب؟ نعم. يا للهول. معلش معلش. كلا لن أفعل. ماذا ستفعلين؟ لن أتزوجك، سوف أريحك من هذا الذل. لا. سوف أريحك من الانتظار اللامتناهي. أطلق النار. أطلقت النار. لك خلاص صار منخل. خلاص. ايه تعال موت حد، تعال. ايه ايوه ايوه ايه. لكت؟ نعم. ليك ما قلت لك اوفرنا كان لو نزلنا عم عملتين؟ يمكن احسن، معك حق. ايه والله. يلا والله ناكل هلا شاورما. سهرني بثلاث اربع مطارح، شو بعمل يا تقبرني اذا انا ما بحب المسارح.